احلى مشاوي حميد بيا مطعم؟ ضلوع الجادريه، وحي الله سود لعبه بناء الاجسام وقول بدنيا اهالي بلد. افتح يا سلسلة. اللهم صل على محمد وال محمد. الله يعافيكم عيوني. باور طلعني العظم، روح حميد اضرب الضلوع، قرب علينا. باور شوف، الله طبخ، طلع العظم واحلى رماش. خذها ابو ولد. ايه هذا عظام اصلي. احلى مشاوي دكه وكباب واجنحه وعرايس من مطعم ضلوع الجابريه. شو اسم المطعم؟ حي الله البلد واحلى رماش. اطلع.